هذا ميزة، مو ميزة، هي طبع. طبعا. لا لا والله لازم نحش، معليش تحش معي عشان شوف انا لو تكلمت وشفتك تتكلم انت انا اتكلم زيادة. إن هذا اللي ما نبغاه، هذا اللي ما نبغاه. وصلت ولا لا؟ ليه كل من وصل. وصل اكيد وصل، لان باقي اتوقع 20 ما ادري. حتى باقي ايوه انا بقعد احدث هنا ما عاد بسمع كلامكم. خفنا منه، وصل. تغريدة اهلا. اهلين تغريد. يا جماعة القلب البرتقالي، القلب البرتقالي هذا اللي يجي شفتوه اللي هذا الحين. الحين يشوفون عندي صدق. هذه تدري ايش قالوا؟ قالوا هذه في البث غير عن الحقيقة. يعني شفت في ال comment يقول انك خجول انك كذا يعني ساكت، بس انك في البث تتكلم كذا. الله. ويقول هذه إيه، هذه مو هذه طلع هذه الحقيقة. اي طيب هذا طلع هذه. طلع هذه. يا ويلي انا انت قيم الارض ولا قيم السماء. جزيرة الامطار. اي هذه نروح لها. لا مو على كيفك حبيبي. ال weekend ولا مالك weekend. لا، انا لا، عندي لا. خلاص. لا مو بال weekend الجاي، اذا جيت اقول. بتروح الامطار. هذا من اليوم يقول عند اهلي، عند اهلي احسن من زمان يبي يقول الكلمة هذه. ايوه بس. انا بقعد بكره عند اهلي. ادخل انا عند اهلي. اقول هذه وينك؟ يقول انا طالع من اهلي. من البيت. طيب عاد لا عند اهلي. الواحد احيانا يحمد ربنا عند اهله. ايش كليت؟ الله يا اخي لا تجرحني، يلا اشتكي. اي ما يدخل، اشتكت لي ملك اليوم انا 3 شهور ما رقيت. باقي جماعة اضافة يا جماعة، خلينا نوصل هذه 200، ما عاد باقي الا 100 بس. والله تستاهل. الله يطول عمرك. تستاهل كل خير. الله يستاهل. تستاهل شوفة اهلك. الحمد لله. بالله كيف شمال؟ اضرب لي بالله. والله اضرب لي كذا، اسوي لك كذا. كيف اسوي؟ لا اسوي لك كذا. اسوي كذا. والله بيكرهني على طول. المهم شوف كم وصلنا. نعيما والله. الله ينعم عليك. الله يقليل. لا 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 يعني نعيما يلا. وانا قل لي نعيما واقول لك نعيما. ما سويت تشتري يعني. طيب ما حلقت انا، يعني حلقت شعري بس. بس ما حلقت دقنك؟ والله تحلق. والله واتحداك. شوف شفت كلامي والتحدي اللي بيننا، ها والله ما تسمع ولا تسويه ادري. وصلت. انا مبروك طبون عزك. اعتقد النوم. مرد اسد، مرد اسد. تستاهل. تستاهل الطيب. شاهدين لا امين لك. امين. يلا انت تربيهم في عزك. ما ربيهم. يعني لا ياخذون منك الصفات زين يعني. امين. يلا يا رب انك تجعل فيهم الخير والبركة. امين. تطرح فيهم الرزق. امين. وتنفعهم وتنفع منهم. تنفع منهم. امين. اسمع عندي دعوات ابغاك تحتاج تسوي كذا. يلا انا بقول. لا مو ايوه دعوتك المعفطه، اصابعك المعفطه عشان تراها توصل كذا. اي ادري. يلا اللهم يا رب العالمين. امين. عرفت ذاك الهنود اللي عند شيخ ويسولف يقولون امين. اي ادري. اسال يلا. اللهم يا رب العالمين. يا اللهم يا رب العالمين. اعيد وراك يعني ولا اقول بس امين؟ يلا بقول امين بس. اللهم ثبتنا في الوجود. امين. وكثر الاسود. امين. ادعو حبيبي ما سويت كذا. الله حلو هذه كيف تتعب؟ ودائما والله ان الجود من ما جود. امين. تستاهل. يا رب اي واحد ينوي ينزل اسد بس يتراجع تحط في حلقة عود. ليش ينوي بعدين يرجع؟ اي صح ينوي على طول. اطلق النية. اطلق النية. اطلق النية. اطلق النية. يلا حي يا جماعة، كيف الحال؟ شو مسوين؟ يا جماعة تكبيس يا جماعة تكفون. تكبيس بس كذا. زين ما قلت تكفون انت؟ اي يا اخي تكفون. تكفون يا رب طلبتكم هذا عندكم. لا يا جماعة ايش يسمونه هذا؟ عقاب. لا ايش؟ طلبه. لا بس هذا اللي ينحط. سلمى شكرا. يسميه اتوقع اللي اكثر جاهل. جاه الرجل. جاهك. يقول لك جاهك عظيم، وانت جاهك عظيم. كتفي رقيق، مو بعظيم. بس والله ما شاء الله على الثوب، جميل والله. ارحب يا مارش، ارحب ارحب، يلا حيه. يا بعد قلبي، يلا يا مارش، الف مبروك. هذه انا لسان حال مارش، عرفت؟ يلا نمر للسطاوة. يا بعد قلبي يا مارش، الله يكثر خيرك، يجعلك في زود دايما. مارش يا حبيب قلبي، والله الله يبارك فيك. هذه مبروك معناها. هذه مبروك، هذه مبروك. انا لسان. يا أخي، ألف مبروك. الف مبروك، تستاهل. الله يبيض وجهك، بيض الله وجهك، والله لا يهينك ويجمل حالك، الله لا يهينك يا مارش. لا انت يا مارش، الله يجعلك الله في يحبك زود. كبير. يا رب يكثر خيرك، والله ما تقصر دايم، اقسم يا بالله أخي. حوشنا والله العظيم. يعزز لسان، والله يعزز لسان. الحين لو مثلا سويت كذا، جيت سويت كذا، حلو، سويت كذا، ابغى ايش اسوي؟ ابغى اكتب عن مارش، ال keyboard يمسح على طول كذا، يعني خلص الكلام. يعني خلص الكلام. والله انك ايش رايك؟ comment comment، الباقي عندكم يا comment، والله يا ما قصر. ما في keyboard، شوف ما في keyboard، اسعار حنيف مله. مارش، شكرا يا مارش، بيض الله وجهك، الله لا يهينك. الحين تجيكم علوم. بس من دخلنا، يوم دخلنا ونحن نلقى اورنس، نلقى مصر، ونلقى لا لا لا، انا بعلمكم، انا ايش، خلينا نتفق ما نسب. ايش؟ خلينا نتفق ما نسب. نسب اورنس، هو اكثر واحد يستاهل السب. إيه، الباقي محترمين. اي والله. اول شيء انا وهادي اليوم اقسم بالله قمة في الادب والرزانه والاحترام. الله يسلمك. هذا مو مدح، بس هذا الحال. لسان حال الجميع. صحيح، شكرا مارك. مارك، الله لا يهينك يا مارك. ما حسيت انه يعني. المهم، فدخلنا اليوم انا وهادي. نعم. يا ولد انا جالس حاطك يطيح. اوف، طيح قدام البث، اوف. المهم دخلنا اليوم والله نتكي انا وهادي، طبعا جينا على الوقت، هم كاتبين في الدعوة 8، وانا وهادي 8 واحنا برا بالضبط، اول ما جت دقيقة حطينا رجولنا ومشينا. المهم ندخل، يستقبلونا اصحاب الدعوة اللي هم بوست، الله يعطيهم العافية، والله ما قصروا اقسم بالله، اكرمونا وراحوا جلسونا في الطاولة المخصصة ونجلس. هلا حاتم. مرحبا حاتم، اهلا. والله بنقل علوم، لا انا قاعد انقل علوم يا حاتم، اطلع برا شوي عشان اقدر اخذ راحتي. ايه ما عليك، ما عليك. عز عز. المهم والله نتكي انا وهادي في الطاولة كذا وجالسين ومحترمين مارش، بس ما ايش هذا الدعم؟ ايه نتكي والله. شوف بقول لك شيء. اسمع. انا اتفقت اتفاقية. ايوه. في تفاصيل المفروض ما نقولها. صادق؟ لا لا، هذا اللي لا كلام عز عز، لا الله. in general in general، انا طالبك، انا طالبك. المهم لا لا، ما عليك ما عليك. in general in general. والله ندخل ونتكي انا وهادي في الطاولة، ويجون يقهونا ويعطونا حلا ويعطونا، عرفت اللي انا تخيلوا جاء واحد جاء اعطانا حلا، جيت انا قلت ما ابغى، جاء هادي قال كان بعلمكم، اصبر. كان في واحد حق حلا عامل هندي، راح عند هادي اعطاه حلاوة وقال له هادي لا ما ابغى، قال طيب ومشى. جاء واحد ثاني بنفس صينية الحلا يحسب هذا ما قدمها لنا، جاء اعطاه هادي وجاء هادي خذها. قلت تستهبل، اللي اعطاك اول مرة ليه ما تاخذ منه وتاخذ من هذا؟ تذكرت ان البرستيج انه ما ترد شيء، تاخذ. البروتوكول يا غبي. البروتوكول. البروتوكول انك تاخذ ما تاخذ. حطها. المهم طلعت فيها انا رحت هذاك اللي قبل. المهم والله بناخذ لنا حلا وجابوا لنا شيء، ايش كان طلع المعمول؟ لا مو معمول، بالرمان. طلع ما ادري وش. المهم خلينا نكمل وناخذ، يعطونا معمول، معمول في رمان وفي خس، ما ادري كيف قلنا كيف. مو معمول يا ولد. ها. ولد ما ادري، ما منتو. منتو ما ادري. منتو يغمش. منتو. منتو يغمش. والله اقراها في اللوحات في الشوارع ولا ادري وش هي والله. يسوون فيها كذا، يعني يحطوك بعدين يسوون كذا. انا شفت يعني لما تشوف منتو تحصل فيه ثلاث اصابع وانت قاعد تاكل بعد اصابع الناس. يسوون فيها كذا، وش يسوون فيها كذا؟ هي كذا حركة يعني. يعني نفس ياكلون نفس العريكه؟ لا يعني الحين يحطون فيها جوا المكونات. أيوة. ياخذون العجينة يسوون فيها كذا كذا، بتحصل منتو كذا دائما في ثلاث اصابع بس قاعد تاكل بعد اصابع. اعتقد ها لو انت سويت المنتو بيوضح للناس ان انت اصابعك كذا معاق، عرفت؟ منتو معاق، منتو معاق، عرفتوا؟ اي منتو معاق اعرف عبد الله مسويه. حسبي الله. easy easy. خلينا نكمل والله ارجع اقول لكم ايش صار عشان تستاهل. المهم والله انت كان وهادي وكان في حضور يعني. اسالك بالله. كان في حضور في البداية اول ما جينا كان في حضور. ها. المهم والله نتكي شوي لو جينا واحد يا اخي الله حتى حسبي هادي والله العظيم انه ما يستحي يا جماعة، هادي ما يستحي. لا مو ما لا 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 كمل. والله يجي مسلط، تعرفون انه مسلط، يجي جاي من هناك ويسلم هو يعني استانس انه شافنا واحنا استانسنا بعد، مع انه ما دخلنا معاه الا قست مرة واحدة بس، ويجي مسلط يجي يسلم على هادي، هادي قال ارحب يا حبيبي مدري ايش، بعدين قال مسلط الهادي عرفتني، قال الله عليك زايد ال سابر مدري زايد بن سابر، زايد بن سابر ارحب يا زايد بن سابر. لا والله ارحب يا زايد، ما ادري عادي بن سابر وقفوا عرفت؟ قال واضح في تراكمات، كان في تراكمات. قلت يا اخي تشبهون ما انا والله ما يتشبهون، والله انا متشبهون، والله انا متشبهون، والله انا متشبهون، واللي عنده غير هذا الكلام يجيني والله بيشبه. المهم مرة ثانية الحمد لله هادي كان في القدمه يعني جاي، الحمد لله انه مو جاي عندي انا. لا كل هو ايش top اهلا top top اهلا top ارحب يا top، دخل 200,000 يا top، جالك ال top يا top، جالك ال top. اسمع خليني اقول لك، يلا حي top. اسمع قدمه يعني جاي، الحمد لله انه مو جاي عندي انا. لا كل هو ايش top اهلا top top اهلا top ارحب يا top، دخل 200,000 يا top، جالك ال top يا top، جالك ال top. اسمع خليني اقول لك، يلا حي top. اسمع خليني اقول لك، يلا حي top. اسمع خليني اقول لك. هيك متوتر ضبط يا جماعة ولا لا؟ يا اخي انت موقف ليه؟ اي موقف ما ادري ليه. رجع يا جماعة. يعني قبل شيء رجع يا جماعة، رجع ال comment قبل شيء علق ما ادري يا جماعة. المهم نرجع الموضوع. خلينا نكمل. top جعلك ال top top لا انت top يا حبيب قلبي انت. نرجع للموضوع. المهم انا خلينا نكمل. انا اقول لك يا اخي هم يتشابهون دقيقة، هم يتشابهون. حلو. زائد المشكلة وين؟ قبل يومين او 3 ايام، قبل فترة بسيطة والله، كنت اتابع سناب وليد قشران وكان معاه زايد هذا. حلو؟ وكان يصور وليد قشران لدرجة اني حفظت وجهه يعني خلاص من كثر. جاء قال هادي اوه انت ما تحب الورق العنب ها ها. طالع قال لا انا احب ورق العنب. قال اوه ذاك زايد هذاك خلاص يعني اقسم بالله لو مسحها يضحك. مصرط معليش والله بس تشبس. الحمد لله هو اعترف، قال والله ان كل الناس يشبهوني. صح والله، بس والله انه شيء مو الحمد لله اني ما اشبهت يعني مو سماج. يوم واحد ما شفت فلان تقاسم عنب يا كذاب. لا لا قول عادي. المهم ونجلس شيء يجي هو يسلم كذا، كان اتوقع ينتظر اورنس او شيء زي كذا، بس اورنس ما في اي اهتمام للمواعيد، جاي قد ما نخلص ظني ما اعرف. المهم ونجلس طبعا ايش وصلنا زي ما قلت لكم الساعة 8، من الساعة 8 الى الساعة 9:30، يعني ساعة ونص واحنا قاعدين ما بدوا، هو المفروض انهم يبدوا. حلو. المفروض انهم يبدون يعني ساعة ونص. ساعة ونص، واحنا تاكين كذا ما قاعد نطالع مدري ايش. طبعا زي ما قلت لكم انا وهادي تاكين ساكتين نسولف مع بعض نصور كذا، وفي ناس كل شوي هم يجون، كل شوي هم يجون، كل شوي يجون. المهم ذكرني يعني ايش صار بعدها. ايه جو قدموا الحفل، جو قالوا لو يتكرمون عبد الله وهادي يطلعون بس يسولفون مع، قلنا لا. صار صح، حصل. حصل. ليش ما حصل؟ حصل. المهم والله اصبروا، ابغى انا ما اشوف هذه العلوم ابغى اوصل اي حبه حبه، لا توصل له شيء، لا توصل شيء. المهم جو الشباب كلهم اجتمعوا، خلاص كل المدعوين اجتمعوا، جلسنا فجأة الا جو كذا فجأة بعض الناس يجون يسلمون وكذا. صح. احنا جالسين تاكيد احنا طبعا ايش؟ طبعا نروح اللي يبغانا يجي يسلم علينا. لا لا والله. إيه، عرفت ابوك اذا عند. لا والله انا وهادي، انا وهادي اللي يبغى يجي يسلم علينا. انا وهادي في ناس معلمكم، في ناس يعني نعرفهم انا وهادي، بس بيننا اضافه. يعني ما يعني بيني وبينهم اضافه بس، يعني بس هو ضايفني وانا ضايفه بس. يعني طبعا يا اخي اروح دقيقة مو اضافه، اضافه. عرفتوا؟ يعني ليته قال اضافه، لا هو مو اضافه، اضافه كذا، هذه كذا اضافه. اضافه يعني مو مرة يعني صداقه كذا، اضافه كذا، ركز. المهم نتكي كذا طبعا، يعني ما ندري نروح نقوم نسلم عليهم، هو الصح انه نقوم، بس انه يعني عرفتوا اللي باقي يعني شوي، يعني انا وهادي ما ايش قاعد تقول؟ ما اعرف. المهم نقعد شوي نتكي شوي، لو يجي من اول واحد ايوه حسين العتيبي، يجي حسين العتيبي ويجي يسلم علينا، والله ما قصر، ونسلم معه، نسلم عليه، نسلم عليه. اي جاء صوت جاء الناس مرسلين لنا guest، اذا جاء الصوت هذا يعرفون في ناس مرسلين لنا guest، بس احنا ما نبغى ندخل معهم شوي وندخل guest. المهم شوي لو يسلم علينا حسين العتيبي ونسولف معه وناخذ ونعطي معه شوي، لو هو نيف معه نسلم على نيف وكيف الحال اخبارك مدري ايش، نروح نتصور شوي. لو يجي اورنس هو الوحيد كذا مش مأز. لا والله صدق اورنس يا اخي ما ادري. لا اله الا الله، لا اسمعها في كل مكان، في كل زاوية، لا اله الا الله، لا اله الا الله. طبعا لا اله الا الله. في يعني تصدق ان اغلب الناس او هذا ايش؟ عرفت في كل مكان يجي ياكل، قرر ياكل والناس باقية. المهم ما عليك والله مشكلة. طبعا شفت ان اغلب الناس اشكالهم زي الجوال. لا والله صدق انت صادق؟ اي والله يا ولد والله العظيم. لا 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 تدري ايش؟ وانا اقول في واحد جا قابلني قال من انت؟ انت احسبك عبد الله. ايه ترى في اختلاف، لا بس يا هذا صدق في ناس كثير اشكالهم مختلفة. انا يعني صدق يعني كلهم ترى شوف انا وبعد منصور الزايد جاوز سلمنا كلنا، منصور و حسين العتيبي نواف. لا صدق لا تقول اسماء عشان تنسى اسماء. لا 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 اللي يحضرني عاد ايش تنسى اسماء، خلاص قول كثير سلموا. اي والله ما انبسطنا والله العظيم شوفتهم، اقسم بالله كل واحد متربي 10 مرات. هذه ايش تدور عليه شيء؟ انا اقول كل شيء صح. انا اتذكر ايش في واحد متربي؟ والله متربي. اي والله اي لا قلت له والله متربي 10 مرات، زعل قال انا متربي مرة واحدة. من يفهم هذا؟ لا يا غبي ما تدري في سيناريو ملك الردود، عرفت يسويها في تيك توك. اوه بعدين طالع قال والله ما في تصميم، ما في كذا ناظر. المهم قعدنا بعدين جاء المغني هذا وقام يدق عود ويغني، من هو شو اسمه؟ بدون ذكر اسماء. لا يا اخي والله صدق شو اسمه؟ يا اخي مو ذنب شو اسمه؟ لا ما بحش فيه يعني، بعيدا عن صوته مو مرة حلو ودقة بس. قصرت والله والله لو تقول اسمه بعد الكلام خلاص. المهم واحد يدق عود، المهم يدق عود يغني، صوته ما ترى عادي يعني، انا اقول الحق صوته مو مرة كويس بس انه مقبول يعني يجي منه، بس دقه والله انه اطربنا الصدق ما. بس في شيء اكيد لازم نتاكد منه. ايش؟ سعد الشريف كل شوية يا اخوان دقيقة. قول سعد عبد الله سعد وهادي، بس دقيقة كل شويات ويجونك عبد الله وهادي يقول قاعد يحش. هو الشيء اكيد متاكد منه وشو؟ ان اي صوت مستحيل يكون اسوء من صوتك. لا والله كان في مقارنة، لو طلعت اليوم كان يمكن الناس يعني ما بيقولون ان هذا سيء، بيقولون يعني ما يجي منه. بس اللي اليوم يمكن اكمل. لا حطوا لنا المقطع حقه وهو يغني. المهم ما يجي حطوا والله. يا اخي علمنا، شفت في بركة حطيت. ها شوف. اللي ما بقى احد. أنا ما بتكلم. اللي احنا جالسين ها ما بقى احد، ما خلينا في حاله كل الصدق يا أخي. والله ما يعني استغفر الله، سامحوني. ما تيسر من الحش، ما تيسر شوية حش من شيء. لا في ناس الله يعني شفناهم يقولون هذا والله في يعني في عندي نظرية، الناس اللي تشوفهم ترى نفس الوجيه، مثلا اللي في الجوال نفس الوجه، بس اللي يختلف حاجة واحدة اللي كل الناس يستغربونها، جسمه كبير، عرفت؟ مثلا اورس طالع اورس قصير. اورس اي طالع يقول ايش بك طويل، قلت إيش انت اللي قصير مو معروف. عرفت؟ مثلا عرفت في ناس كذا طالع شوف عريضة. نحيف، في الواقع يطلع دب ورفقهم، يعني اسفين يا اخوان، بس في ناس صدق والله اني اشوفهم بالجوال احسبهم لا في واحد في واحد دب احسبه في الجوال دب، وفي الواقع طلع نحيف، فهمت؟ زي كذا يعني وبس والله. مبروك 200,000، الله يبارك فيكم جميعا. بدري امزح امزح. اول شيء الله يبارك فيكم يا اخوان. المهم والله العظيم ويجي ونتكي كذا ويروح، راح مغني وجاء الحين امسية الشعر، طلع جار الله السهلي. محمد جار الله السهلي. محمد جار الله، محمد جار الله السهلي. ايوه. وش نسيت؟ محمد ناصر الحربي. محمد ناصر الحربي ما فهد العدواني. فهد العدواني، حسين عتيبي طلع. لا، حسين مو شاعر. لا. حسين ليش تطلع يا حسين؟ تدري ايش قال؟ تدري ايش قال؟ قال ديار مريم. لا، اخو مريم، اخو مريم. لا، ديار مريم. والله ديار والله واو! ديار اخو مريم. اخو مريم. إيه، لا، المهم انه يعني يعني ما قصر، قال بل الكويت السعودية انهم اخوان. إيه، بيض الله وجهك. اقسم بالله ما قصر. شكراً. وانا رحت قلت بس ما حد سمعني. إيه. و وحق شاعر الرايح اللي اخذ الجائزه. عاد. لا مو عادل. واحد كتب عادلين، انا كنت عبد الله بصير. يا عبد الله. يا ولد انت صاحي. المهم والله شو اسمه ما حق شاعر؟ المهم. مزيد مزيد. مزياد. مزيد الطيب. مزياد والله مزياد ما وش- قصروا والله، اعطونا من القصيد ما تيسر. ومزيد ايش كاتبين؟ إيه. ايش دراكم يعني شكرا. وبعدها قعدنا شوي، بعدين رحنا انا وهادي نشرب لنا اشياء زي البوفيه كذا، فيها حلا، فيها mini buffet يا اخوان كذا. إيه، بسيط يعني. بسيط. بعدين جاء فقرتنا نبغى نستكشف المكان اللي احنا فيه، المكان اللي احنا فيه والله مرة حلو مرة يلا. مرة. استكشفنا، طلعنا فوق نشوف كذا ناس من تحت، بعدين تكينا كذا، دخلنا فرينا، بعدين يوم فرينا. بعدين قعدنا شوي قابلنا حقين طبعا هو بوست هذا مؤسسة تسويق وكذا، شركة ايش مؤسسة، شركة تسويق. قاعد قابلوني انا وهادي، سولفوا معي انا وهادي، وقعدنا شوي، بعدين قلت ليه ما نصور مقطع تيك توك؟ ايش رايك؟ وش رايك؟ قلنا ليه ما نصور مقطع تيك توك؟ الصوت شوي، اصبر، الصوت بيروح ويجي. قلنا ليه ما نصور مقطع تيك توك؟ واثبت الجوال انا وهادي، نقول ايش الفكرة ايش الفكرة؟ ونثبت الجوال وقلنا الصوت تغير معليش شوية، لو ثبت الجوال نسولف، ثبت الجوال نصور انا وهادي مقطع، نزلته في حسابي، اللي ما راح شافه يروح يشوفه، واللي ما سوى comment يسوي comment، واللي ما سوى share يسوي share. اي واحد ما سوى الى الان شيء فيها لا تتابعنا، يعني ليش تتابع؟ إيه، دقيقة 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 دقيقة. اصبر، انا في شيء دقيقة. لا، اسكت. الحين نزلنا بدور- مقطع. بدور. دقيقة دقيقة، نزلنا مقطع، كم صار له؟ الحين ليه رميت هذا؟ صار له ساعة، دقيقة دقيقة لو سمحت، ساعة ونص، ساعة ونص، ساعة ونص ما سويت comment ولا like ولا شيء. سوى. هي الحين اللي ما سووه، اللي ما سوى، اللي ما سوى. لا، الحين لا، اللي ما سوى، لا، الموضوع ما يسكت عنه والله.